السلام عليكم ومرحبا بجميع متتبعي وزوار القناة. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. فيديو اليوم راح نشوفوا من خلاله كيفاش نكريو شقق مفروشة ببجاية تحديدا في ملبو، وراح نقترح عليكم واحد l'agence de voyage اللي كنا تعاملنا معاها باش اقتنينا هذه الشقة اللي رايحين تشوفوها ان شاء الله. هذا الفيديو جاء نزولا عند رغبة الكثيرين اللي كانوا اتصلوا بنا من خلال الفيديوهات اللي درناها سواء في بجاية ولا في جيجل، وين قالوا لنا وسقساونا على هل هناك شقق للكراء بالإضافة إلى الأسعار est-ce que raisonnable ولا لا. يعني راح نخليكم رقم هاتف هاد الوكالة، احنا ماناش نديرو لها في publicité ولا، لكن يعني حقيقة الغرفة تستاهل، نقية الله يبارك، même les prix تاعو مقارنة مع العديد اللي كنا شفناهم يعني أسعار ما شاء الله. لكن قبل ذلك ولا كنت تشوف فينا وتتابع في قناتنا لأول مرة، فضلا وليس أمرا abonnez في القناة وضغطوا لنا j'aime خوتي اسفل هذا الفيديو بتحفزونا ونكملوا في هذا المحتوى ان شاء الله. اذا على بركة الله راح نشوفوا مع بعضنا l'appartement الخاصة بنا كما كنشوفوا، نظيفة واسعة الله يبارك ما شاء الله. مباشرة مع الدخلة رايحين نلقاو تواليت اكرمكم الله، رايحين نلقاو دوش كما كنشوفوا، عندنا hall كبير واسع ما شاء الله، عندنا كذلك une chambre هنا، رايحين تلقاو المطبخ مجهز بكافة الوسائل كما راكم تشوفوا، الماء disponible. هذا كان frigidaire aussi، عندكم هاد la table فيها 4 كراسة aussi، عندكم هاد البالكون، عندنا كذلك غرفة فيها سرير مزدوج، عندنا هاد الحصيرة كما كنتم تشوفوا. هذه هي صالون، عندكم télévision plasma، climatiseur bien sûr. للإشارة الغرفة الخاصة بنا ولا l'appartement الخاصة بنا جاية au plein centre-ville de ملبو، من خلال هذه الشرفة مباشرة راح تطل على وسط مدينة ملبو كما راكم تشوفوا. بالنسبة لكافة التفاصيل رايح نخليكم أسفل صندوق الوصف رقم هاتف وكافة المعلومات المتعلقة بالوكالة السياحية اللي كنا تعاملنا معاها باش خدينا هذه الغرفة. تهلاو في رواحكم خاوتي، إلى الملتقى في قادم فيديوهاتنا، سلام.